السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ديالكم اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على ديمونسيونمون دو سيربريسور ديال لو بوتابل مع لي كونتور اي لا باج ديال لو بوتابل، كونتور ديال لو بوتابل ولا باج ديال لو بوتابل. غنحاولوا غالبا مثلا غناخذوا لو كا ديال واحد ليطابليسمون ريسيفون بوبليك. هذيك ليطابليسمون ريسيفون بوبليك اتيتر ديكزومبل ناخذوا واحد سونتر اوسبيتالي مثلا ولا سونتر دو فورماسيون. ناخذوا سونتر اوسبيتالي حيت هو غالبا لي سونتر اوسبيتاليي ولي زوبيتو هما اللي تنستعملوا فيهم لي باش دو بوتابل. علاش؟ حيت مثلا لي زوتر ايتابليسمون نقدروا ما نستعملوش لا باش دو بوتابل، غنستعملوا لا باش دو ديال لانسوندي على ود الكونتر لانسوندي. ما تنستعملوش لا باش تنبرونشيو ديريكتومون مثلا من الريزو اكستيريور، تنديروا الكونتور ديالنا وتنديروا البرونشمون اكستيريور لوكال بلوتو، و ابري تنديروا البرونشمون تنديروا الريزو انتيريور ديال لو بوتابل. هذه هي علاش الفرق بين لا باش دو بوتابل و لا باش ديال لانسوندي. لا باش ديال لانسوندي غالبا في لي زيتابليسمون ريسيفون بوبليك تنستعملوا لا باش ديال لانسوندي، ولكن بالنسبه لا باش ديال لو بوتابل كما سبق لي شرحت لكم هو تنستعملوها في لي سونتر هوسبيتاليي. سونتر هوسبيتاليي حيت غيكونوا عندنا تناخذوا سويفون واحد لو راسيو، تناخذوهم على حسب لو نومبر ديلي مثلا، حيت كاينين الناس غيكونوا اللي تيدوزو، كاينين دي شومبر سامبل ودوبل وهذا، وكاينين دي سال دو بان تيكونوا في هذا لوبيتال. ليسونسيال اول حاجه تنبداو بها تنحاولوا نديمونسيونيوه هو البرونشمون الو بوتابل. برونشمون الو بوتابل بيان سور خاصنا نحددوا لو ديبي بروبابل توتال. هذاك لو ديبي بروبابل توتال ديجا غيكون هو لو ديبي دو باز توتال اللي ديجا كالكوليناه دابري لا نوت دو كالكول. كنا على حساب لو نومبر ديزاباري سانيتير، يعني على حساب شحال عندنا من لافابو، على حساب شحال عندنا من في سي، شحال عندنا من نيفيي، شحال عندنا من دوش ريسيفور دوش انسي دي سويت. يعني تنعرفوا لو بوزوان ديالنا نومبر ديزاباراي، تنكون عندنا لو ديبي بارسيال لو ديبي توتال. هذاك لو ديبي دو باز خدينا من لا نوت دو كالكول. يعني كيف سبق باش نعرفوا هاد لا نوت دو كالكول كيفاش خدمناها شوفوا الفيديو اللي قبل من هذا. وبالتالي الفيديو ديال لو بلان اي لا نوت دو كالكول ديال ريزو لو بوتابل لو فرواد. النقطه المواليه تناخذوا لو كوفيسيون دو سيميلتانيتي خدينا 0.15 دابري لا فورمول، ولا تناخذوا ملي تيكون عندنا لو نومبر سميتو تناخذ المهم خدينا 0.15. توجور خاصكم تشوفوا الفيديو اللي قبل من هذا باش ما ندخلوش في دي ديتاي وحدين اخرين، والفيديو غادي يكون طويل اكثر من القياس. عندنا لو ديبي، عندنا الكوفيسيون سيميلتانيتي. لو فيت ان من تنضربوا لو ديبي دو باز توتال فوا لو كوفيسيون سيميلتانيتي تنحصلوا على لو ديبي بروبابل توتال اون لتر بار سكوند. يعني حصلنا على 134.54 فوا 0.15 عطاتنا 20.18 لتر بار سكوند. وبالتالي لو ديبي بروبابل توتال بالمتر كوبور، يعني ملي غادي نبغيو نحولو اوتوماتيكمون هذيك 20.18 لتر باغ سكوند غنضربوها في 3600 ديفيزي باغ 1000 ايغال 72.65 متر كوبور. سيتادير علاش ضربنا في 3000 وقسمنا على 1000؟ 3000 ملي تنبغيو نحولو من السكوند لور، و1000 ملي تنبغيو نحولو من على ود المتر من لتر قسمنا على 1000 باش نحولو من لتر للمتر كيب. هذا الشيء علاش، هذا هو الرابور، هذا ليكسبليكاسيون ديال هذا الرابور اللي خدينا حنايا. النقطه المواليه تنحاولوا نديتيرمينيو لو سيربريسور دو بوتابل. عندنا لو سيربريسور، يعني كيف سبق لينا تكلمنا على لي زيتابليسمون ريسيفون بوبليك ضروري غادي يكون عندنا لو ريزو اكستيريور بوبليك غنبرونشيو منه. غيكون عندنا دي كونتور مثلا، من وراء الكونتور غنديروا واحد لو ريزو اكستيريور لوكال، غادي يدي لينا داك لو ريزو اكستيريور لوكال غيدي لنا لاباش غادي تعمر غيكون لاصق عليها سيربريسور. هذاك السيربريسور عاد فاش غادي يعطينا لو ريزو اكستيريور لوكال، ابري غادي يكون ريزو انتيريور لوكال. ليسونسيال هاد لو ديبي دو سيربريسور دو بوتابل خاصنا نحددوه. اول حاجه
هو لو ديبي دو سيربريسور ديال لو بوطابل بالمتر كوبور. حنا ديجا حصلنا على هاد لو ديبي بروبابل توتال هو 72.65. حنا تناخدو جوست من وراه يعني سوبيريور او ايكال هذاك لو ديبي اللي لقيناه في لا نوت دو كالكول اللي عندنا هادي. سيتادير حنا علاش مشينا ب 5 يعني توجور لقينا واحد لو شيفر تنمشيو مثلا لو شيفر اللي من فوق منه ولكن تنمشيو بلو شيفر 5 مثلا لنفرض لقينا 73 غناخدو 75 لقينا 76 غناخدو 80 لقينا 81 غناخدو 85 انسو دو سويت تنمشيو ب 5. هذا هو لاسوس ديال هاد لو شوا ديال لو ديبي دو سيربريسور دو لو بوطابل بالمتر كوبور. من بعد عندنا لا فيتاس. هاد لا فيتاس سي كوا خدينا لا فيتاس هي 1.8 متر بار سكوند. هاد لا فيتاس ديال ليكولمون ديال لو في الريزو اكستيريور لوكال. نورمالمون لا فيتاس ماكس في الريزو اكستيريور لوكال غادي ناخدو هو 2 متر بار سكوند. حنا خدينا 1.8 متر بار سكوند. هذا بحال ليديال. الديامتر كالكولي دو كونتور دو بوطابل حنا عندنا ديجا كيف سبق لينا تكلمنا عندنا لو ديبي وعندنا لا فيتاس ستادير ممكن نحصلوا على لا سيكسيون لو ديبي ولا فيتاس حيت ملي غنحصلوا على لا سيكسيون غنعرفوا لو ديبي لو ديامتر كالكولي ساشون كو لو ديبي هو لا سيكسيون فوا لا فيتاس وعندنا مع لا سيكسيون سي كوا هي بي ار او كاري ستادير بي fois d au carré sur 4. C'est-à-dire que le diamètre هو racine carré ديال 4 fois la section. شدينا بحال طلعنا هاد 4 طلعناه ضربناه فوا لا سيكسيون وقسمنا على بي ودرنا الراسين كاري باش نحيدو لو كاري من لو ديامتر. هادشي اللي درنا هنايا. اش تيبقى ان لا سيكسيون قلنا هي لو دي بي ديفيزي باغ لا فيتاس ولو دي بي ديجا لقينا حنايا هو 75 متر كوب باغ اور ديفيزي باغ لا فيتاس خدينا هي 1.8 متر بار سكوند. حنا عندنا لور مع السكوند خاص داكشي يتحول يعني وعندنا المتر كوب يعني نقدروا نخليو المتر كوب ولكن لور خاصها تتحول يعني لور خاصها تتحول بالسكوند يعني ستادير خاصنا نضربو في غادي نقسمو على 3600 يعني شدينا 75 قسموا على 3600 متر كوب باغ سكوند قسمناها على 1.8 متر بار سكوند لا فيتاس غتعطينا 0.011,574 متر كاري. بالمتر كاري غنحولوها بالمليمتر كاري. درنا الطابلو عندنا المتر عندنا الديسيمتر المتر فيه دو كولون ديسيمتر تاهو فيه دو كولون سنتيمتر فيه دو كولون والمليمتر فيه دو كولون ستادير ملي غادي نحطو هذاك لو شيفر ديال 0.0 في المتر او كاري غادي نديرو هاد لو شيفر ديالنا غنحصلو على 11574 مليمتر كاري. عندنا دابا اش عندنا لا سيكسيون هي 11574 مليمتر كاري. دونك لو ديامتر دو كالكول شنو هو ديجا عندنا دابري لا فورميل لو ديامتر هو racine carrée de 4 fois 11574 divisé par pi égale à 121,42 mm. وبالتالي d'après هذا لو طابلو ديال لي ديامتر كوميرسيال بي او اتش دي عندنا 121,42 فين جات هنا تقريبا جات جوست او دوسو 230,8 يعني مادام 130,8 c'est-à-dire le diamètre commercial اللي ناخذو هو 160 وبالتالي لو diamètre nominal du compteur d'eau potable اللي غادي نحصلو اللي غناخذوه هو لو diamètre commercial POHD diamètre 160. Alors le diamètre nominal du compteur d'eau potable هو POHD diamètre 160 يعني لو compteur ديال l'eau potable le diamètre ديالو هو 160 بي او اتش دي 160. علاش خدينا بي او اتش دي علاش ما خديناش بي بي ار بي بي ار ما يصلحش لينا في لو ريزو اكستيريور علاش حيت البي او اتش دي تي ريزيستي بارابول بي بي ار. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه بي او اتش دي لي ديستين سبيسيالمون بور لو ريزو اكستيريور يعني في دي كاركتيرستيك سبيسيال
لو diamètre nominal du collecteur de refoulement. توجور حنا حصلنا على هاد سميتو. عندنا ديجا هنايا في دابري هاد لو طابلو ديال لي ديامتر كوميرسيال اش عندنا 130.8 في الديامتر انتيريور و 160 في الديامتر اكستيريور ديال بي او اش دي، وبالتالي هذاك الشيء اللي لو ديامتر ديال لو ريزو دو غوفولمون اللي غادي يعطينا غيخرج لنا من لو سيربريسور هو بي او اش دي ديامتر 130.8 سور 160. دابا بقى لينا نحددو الفوليوم ديال لاباج دو بوطابل. ابري مثلا حنا عندنا واحد لو راسيون ديال 450 لتر باغ لي، و سيبوزون ان عندنا لو نومبر دي في هاد السونتر هوسبيتاليي عندنا مثلا 133 لي. سيبوزون حنا خدينا غير اتيتر ديكزومبل. في هاد الحاله اش غنديرو؟ غنشدو هاد لو راسيون نضربوها في لو نومبر دي لي، غنلقاو هاد الفوليوم توتال كالكولي ديال لو بوطابل لقينا 59.85 متر كوب، وبالتالي لو فوليوم توتال ادوبتي ديال لو بوطابل غناخدو هو 65 متر كوب. وبالتالي لو فيت ان من حصلنا على الفوليوم ادوبتي ديال توتال ديال لو بوطابل ديال هاد لاباش 65 متر كوب، ممكن نديرو نحولوها لواحد الكوب. يعني غادي نلقاو بحال 2 متر ونص على 2 متر في البروفوندور ديال 2 متر، غتعطينا واحد الفوليوم. هذاك الفوليوم غالبا غيكون هو 65 متر كوب. ليسونسيال هذا هو لي زيتاب بور ديتيرميني لا باش دو بوطابل. هادو هما لي زيتاب بور ديتيرميني لو ديامتر ديال لو كونتور ديال لو بوطابل. هادو هما لي زيتاب بور ديتيرميني كاع كما تنقولوا لو سوربريسور. يعني هادو هما يعني بواحد الطريقه سهله و تري فاسيل. لو فيت ان تبعوا هاد لي زيتاب دو ا زد ان شاء الله كلشي غادي يكون سهل. شكرا على الانتباه ديالكم، وتنتمناو ديروا لايك وتابوناو في نوتر شين اس بي تي بي شانيل، وتبارطاجيو هاد الانفورماسيون مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده للجميع. شكرا والى اللقاء.